$5 مليون. الرقم ده زمان كان يشتري جزيرة كاملة. غولدا مائير رئيسة وزراء اللي ما يتسموش رصدت المبلغ ده حي أو ميت لراجل واحد بس، راجل جن المخابرات اللي ما يتسموش وخلى مشير ديان يشد في شعره ويقول لو عندنا 3 بس من الراجل ده كنا غزونا العالم. جهز نفسك عشان احنا مش بنحكي فيلم اكشن، احنا بنفتح ملف اسطورة الصعقة المصرية الحقيقي، العقيد إبراهيم الرفاعي. بعد نكسة 1967 اللي ما يتسموش افتكروا ان البلد ماتت وما يعرفوش ان الاسد بيمرض بس مش بيموت. العقيد الرفاعي جمع رجالته وعمل منهم وحوش في الصعقة، وعملوا قوة مرعبة اسمها المجموعة 39 قتال. الناس دي ما كانش عندها كتالوج للمستحيل. وفي حرب اكتوبر 1973 مخابرات اللي ما يتسموش بلغوا القيادات عندهم ان في جيش كامل بيضرب في 3 اماكن في نفس الليلة. والحكاية ما كانتش جيش، ده كان الرفاعي ورجالته. فجروا حقل بترول اسمه بلاعيم، وكمان فجروا مطار الطول وهو بطياراته كلها على الارض، وولعوا في الدنيا هناك ورجعوا في هدوء من غير ما حد يشوفهم. وهنا بيجي السؤال الاول اللي بيوجعهم لغاية النهاردة، هو ازاي الرفاعي خد طار الشهيد عبد المنعم رياض في اقل من 24 ساعة؟ هجاوبك الاجابة اللي تشرف. بعد استشهاد الفريق عبد المنعم رياض بيوم واحد، العقيد الرفاعي قال الدم بالدم، وخد مجموعته وعبروا القناة في ليلة ضلمة، واقتحموا موقع لسان التمساح، ودخلوا المخابئ المحصنة للعدو، وخلصوا على اللي ما يتسموش بالكامل وجها لوجه وبسلاحهم الأبيض. انت متخيل؟ خلصوا على 44 شخص بسلاح أبيض بدون ولا طلقة. وبعد كده عملوا حاجة جننت اللي ما يتسموش، رفعوا علم مصر فوق الجثث ورجعوا. عشان كده غولدا مائير قعدت تلطم وعرفت ان الرد المصري ما بيتأخرش يوم واحد، ورصدت مكافأة $5 مليون كاش للي يجيب الرفاعي حي أو ميت. والرقم ده وقتها تقريبا كميزانية دولة. المهم هنروح للسؤال التاني اللي خلى كبرياء جيشهم في الأرض، هو ازاي الرفاعي خطف بطل المصارعة بتاعهم من وسط معسكره؟ وهجاوبك الإجابة المضحكة عليهم. خطفوا عشان يثبت للعالم ان دفاعاتهم دي في شنك، لأنهم في الوقت ده كانوا مسميين نفسهم الجيش الذي لا يقهر. انت متخيل؟ فرقة صغيرة من الصعقة مكونة من 39 شخص لعبت بيهم الكورة. الرفاعي دخل لواحد من معسكراتهم الحصينة، وهناك قابل الملازم داني شمعون، والظابط ده كان بطل جيشه في المصارعة وحاجة ضخمة كده. الرفاعي في ثواني بحركة صعقة شل حركته وكتفه وحطه في قارب مطاطي، وجابوا القاهرة صاحي هدية للرئيس جمال عبد الناصر عشان يستجوبوه. وهنا بقى هنوصل للسؤال الثالث الخطير، هو ازاي الرفاعي سرق أحدث تكنولوجيا أمريكية من قلب مخازنهم؟ هجاوبك ببساطة، اللي ما يتسموش جابوا صاروخ أمريكي سري اسمه تاو عشان يضربوا بيه الدبابات المصرية. العقيد الرفاعي مخه موقفش، قال الصاروخ ده يلزمنا عشان ندرسه. دخل في هدوء هو ورجالته معسكر العدو اللي كان مرشق ألغام، فك الصاروخ والمنصة بتاعته حتة حتة من غير ما ينفجر، وشالوه على كتافهم ورجعوا بيه للقاهرة سليم 100%. وفضل الشبح ده يرعبهم لحد 19 أكتوبر 1973 في عز المعارك، والبطل واقف بيضرب دباباتهم بنفسه وهو صايم، وفي الوقت ده كان في أواخر رمضان، لحد ما اتصاب بشظية قذيفة غادرة عشان تصعد روحه الطاهرة وهو صامت، ونال لقب أمير الشهداء.
هو ده الأسطورة الحقيقي، مش الأسطورة التاني ده اللي بيدمر فكر شبابنا. السينما دلوقتي بقت عبارة عن تجارة، بيعملوا أفلام عن البلطجية والصيع من قاع المجتمع، بس التاريخ الحقيقي بتاعنا مكتوب بدم الأبطال اللي زلزلوا جنرالات وجيوش. ولو حاسس بالفخر إن الراجل ده من بلدك، اخبط لايك متين واكتب اسم البطل إبراهيم الرفاعي في التعليقات، عشان الاسم ده يهز الخوارزميات ويلف الدنيا. واعمل شير عشان الجيل الجديد يعرف مين هما ملوك الصعقة الحقيقيين. الجيل الجديد لازم يعرف مين هو الأسطورة الحقيقي، الأسطورة اللي ضحى وشايل بلده في عيونه عشان احنا نعيش بأمان. أما ده فالورق عمل منه أسطورة وصدروه لينا في الشاشات. وهنا أنا حابب أوجه رسالة من القلب وصوت بالنيابة عن كل واحد بيشوفني دلوقتي، للجهات المعنية والمسؤولين عن صناعة الوعي والسينما في بلدنا. أولادنا والأجيال الجديدة محتاجين يشوفوا الأساطير دي في أفلام سينمائية عالمية وبإنتاج ضخم. احنا عندنا مخزن بطولات حقيقي، وقصة حياة البطل إبراهيم الرفاعي وأبطال المجموعة 39 قتال لو اتعملت في فيلم سينمائي محترم، مش بس هتكسر الدنيا في شباك التذاكر، دي هتبني عقول وتزرع الفخر في قلوب ملايين الشباب اللي بيدوروا على قدوة حقيقية تعيش معاهم وتأثر فيهم. أبطالنا الحقيقيين أولى بالشاشات وبكل دقيقة إبهار. وبكده تكون خلصت قصة الأسطورة البطل أمير الشهداء. من الصور دي مستغربين ليه؟ الرابط بين أسطورة زي إبراهيم الرفاعي وبين نجوم بنشوفهم كل يوم على الشاشات، الرابط هو القدوة والرسالة اللي بنسيبها للجيل الجديد. يا شبابنا ويا كل جيل طالع، الرجولة والبطولة عمرها ما كانت بالهدوم اللمعة ولا بالتقاليع اللي بتقلل من هيبة الراجل عشان يركب الترند أو يظهر بمظهر متحرر زيادة عن اللزوم. لما تحب تختار قدوة لحياتك وتدور على مفهوم الراجل بجد، بلاش تبص على اللي لابس شيفون أو اللي بيعمل شو، بص على اللي لابس مموه، اللي واقف في عز النار، اللي ساب دمه على أرض سينا عشان انت تعيش مرفوع الراس. البطل الحقيقي مش اللي بيجمع ملايين المشاهدات برقصة أو بقميص غريب. البطل الحقيقي اللي هو اللي ساب وراه تاريخ وسيرة مشرفة تعيش لمئات السنين زي الرفاعي ورجالته. نصيحة من القلب، فوقوا من اللعبة واعرفوا مين اللي يستاهل يكون قدوتكم ومين اللي مجرد تسلية وبتعدي في ثواني. القدوة هي اللي بتبنيك، فاختار قدوتك صح. خد مني الكلمتين دول، هما الخلاصة، خلاصة الحكاية اللي بتلخص كل حاجة. النجومية ممكن تشتري لك لبس غالي وترند لليلتين، بس البطولة بتشتري لك خلود في قلوب الناس وسيرة تعيش لأجيال. افتكروا دايما ان الهدوم والتقاليع بتتغير وتتنسي، بس هيبة ومواقف الرجال ما بتتنسيش. العقيد إبراهيم الرفاعي معاكم عبد الرحمن جمال الراوي، واستنوني في قصة جديدة. السلام عليكم.